هاي اكسله قتلهن. لان شو تقولون، دجاجات ديوچه. السلام عليكم، شلونكم، شو اخباركم شبابنا؟ ان شاء الله بخير. متابعينا وياكم حمندلي من يوميات حمندلي. هذا الدجاج مالنا، هذا الديج. شبابنا اللي يعرف فروجي من هو هيك عمر ديج دجاج خليه يشرح لي. لان شو تقولون، دجاجات ديوچه. هاك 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 هنا قدامكم واضحات بالتصوير. اليوم ان شاء الله هاي الحنطة سلق قتالهن فيتامين بيها يصير حباية تصير خشنة النفخ. وهذا شغل ايدنا سويت انا الحين فيتامين همين. هذا طبعا هسه اشوفكم هذا. وهذا الفيتامين الجاهز، هذا الفيتامين اللي انا سويته بيدي، عدس وطحين وصار هيك. شعير. وهاي الحنطة ما مسلوقة. هذا الأكل هين. وهاي بلابلنا. إن شاء الله الفيديو يعجبكم شبابنا، وإذا عندكم نصيحة هاي نصحونا. هاي الكتاكيت، وهاي همين اللي يعرفون شباب ديج دجاجة شلون بني، يعني ما بينات صغار بس اكو ما اعرف يعرفون من هن صغار. هاي الكاركة. هنا الحنطة السلق. انا الكتاكيت همين سنطي الكاركة. بين أول شي شعير، ثاني شي ذبينا الحنطة، نخبطهن حتى نذب الفيتامين. هسه ذبينا الفيتامين هذا جبناه الشراية، هسه نجيب مالنا اللي احنا سويناه بيدنا، هذا سويناه بيدنا هم نقلبه هنا حتى نخبطهن سوية شوي وليك شوي وشوي. خلينا نخبط هسه ذبيناه، راح نخبط ونرجع لكم. هسه مثل ما تشوفون صارن كلهن نخلطن خلطة زينة. شوفون حنطة شعير والفيتامين. هاي شبابنا، شلونكم؟ هسه رجعت من الشغل. ما لحقت من ساعة اكمل لكم التصوير كله. ليش ولك ليش؟ هذا الحياة كلي. بعد هذا الديش والدجاجة. شباب هذا الفيديو هم تسليك هيجي بين ما ان شاء الله نكمل ادوات الصيد، ان شاء الله ناخذ كم سفرة صيد الاسماك. يلا شباب لا تنسونا بال like والاشتراك، اذا عجبكم الفيديو خلونا like، لا تنسون تضغطون على الاشتراك. كل ما يصعد لايكات واشتراكات نقدر نطلع اكثر، نصور لكم اكثر. في مال الله.